السلام عليكم ورحمة الله. جبنا لكم خوتنا احبابنا اصحابنا، جبنا لكم coupe faïence 1 متر 60. هاي ليك هات تقطع لك 260. ال bras هذه اللي تشد لك الحباب باش ما يطيحش فيها 63، وال bras تاع ال deuxième تاع ال plinthe وتاع ال diagonale فيها 93. هاي لك، يعني الله يبارك كبيرة. تقطع لك متر و60، فيها متر و85، تقطع لك متر و60. شوف الله يبارك، شوف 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 la malle، شوف ما كاش les ressorts كاع على برا. شوف هنايا وفيها تاع الزيت، وين تبومبي تاع الزيت، وهنا تعمر الزيت، وهنا تبومبي. شوف شوف ما كاش الجو، ما كاش كاع. شو ال bras تاعها وشحال فيها؟ شوف فيها 2,5 هكذاك، بالك 2 centimètres، 2,5. شوفوا الله يبارك، شوف شوفوا حبة. فيها الليزر. هاي متوفرة عندنا للطلب، يعني مرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله.